السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الحلقة إن شاء الله بنراجع سلسلة فاير برو رسلينج، وبنا بنراجع سلسلة فاير برو رسلينج، فهذا معناته إن لازم نلعب بالنار. يلا خلينا نبدأ على بركة الله. بدأت سلسلة فاير برو رسلينج في سنة 1989، وصدر منها أجزاء كثيرة على مختلف الأجهزة. مع الأسف هالسلسلة مشهورة فقط في اليابان، لهذا السبب ما سمع عنها وايدين، وما يدرون كيف إن هالسلسلة وايد حلوة، لدرجة إن الخبراء في الألعاب المصارعة يعتبرونها أفضل سلسلة مصارعة في التاريخ. نعم، أفضل حتى من ألعاب المصارعة اللي تنزل اليوم. ما في مع الأسف غير 3 أجزاء نزلوا في أمريكا، وهم أجزاء الجيم بوي أدفانس والجزء ريتيرنز. على كل حال، عن نفسي أنا ما أمشي على الكلام بدون تجربة شخصية، وإذا سألتوني شو أفضل ألعاب مصارعة عندي، سلسلة آكي على نينتندو 64، وبالذات نو ميرسي، وسلسلة اللي نزلت على جيم كيوب، بالأخص سلسلة داي اوف ريكونينج. لا ننسى سماك داون هير كامز ذا بين. عموما أنا بجاوب فاير برو رسلينج، وبتأكد بنفسي هل هي فعلا أفضل سلسلة مصارعة ولا لا. أنا براجع طبعا أفضل الأجزاء واللي هي نسلط عليها الأضواء أكثر، وما براجع كل جزء فيهم. راح أبدأ في فاير برو رسلينج إكس بريميوم، نظرا أن آخر جزء صدر على هالجهاز، وهو أجدد واحد فيهم. طبعا الشيط هذا ريبرودكشن وبترجمة إنجليزية. مثل ما تلاحظون اللعبة فيها مصارعين يابانيين، وهذا شيء بديهي ككون اللعبة أصلا يابانية، لكن مثير للاهتمام هو وجود المصارعين الأمريكان المعروفين. بتلاحظ وجود سابو وأنيمال وسكوت نورتون واندرتيكر وهولك هوجن وفيدر تايم وريك ستاينر، وأخيرا سكوت ستاينر. بالنسبة لي وجود اندرتيكر كافي. بالنسبة للجيم بلاي والجرافيكس فهم طالعين بشكل جيد، وكل مصارع عنده مزايا وحركات خاصة فيه، مو متشابهين نفس WWE 16 بت واللي راجعناهم بالحلقة الماضية. من عيوب اللعبة ان كل مصارعين ما يلبسون قفازات، بس اقدر اعذرهم ككون تقنية ما ساعدت وايد، وخصوصا لو تتكلم عن لعبة مصارعة فيها مصارعين مميزين عن بعضهم ومو بنفس الحركات. اللعبة فيها اطوار متنوعة مما يزيد من عمرها، لكن المثير للاهتمام في هاللعبة انك تقدر تصنع مصارع. نعم، تقدر تصنع مصارع هني، صح انه مو بعمق الالعاب الحديثة، لكن بعمق مقبول، وتقدر بعد تحط الحركات كاملة للمصارع المصنوع. وهذا من الاشياء اللي بهرتني، لان العاب المصارعة اللي نزلت على الأجهزة المتطورة طول صنع الحركات المصارع المصنوع يكون محدود، بانك تحط نفس حركات المصارع الاصلي، نفس لعبة وورزون على سبيل المثال. عموما تواجد هالخاصية على لعبة سوبر نينتندو يعتبر شيء كبير. فاير برو رسلينج اكس بريميوم بشكل عام لعبة مصارعة ممتازة، واقدر اقول ان افضل لعبة مصارعة على جهاز السوبر نينتندو، وتستاهل تاخذها ككونها احدث جزء نزل على الجهاز، وما يحتاج تاخذ الاجزاء المسبقة. الحين بنشوف فاير برو رسلينج ريتيرنز على البلاي ستيشن 2. هذه اللعبة تعتبر افضل لعبة مصارعة بدون منازع حسب رأي خبراء المصارعة. ما ادري اذا هالكلام صح ولا مبالغة، وانا بصراحة ما لعبت اللعبة على وقتها، وشخصيا اتوقع انها مبالغة، بس ما راح نظلمها. عموما انا راح اراجع هالنسخة بشكل رئيسي دامها افضل لعبة مصارعة، وهي لعبة 3 في 1، وبتفهمون المعنى بعد شوي. خلي نتكلم عن روستر المصارعين. هاللعبة تحتوي على اضخم روستر المصارعين، وفي تقريبا ما يقارب 300 مصارع.
بصراحة هالعدد جبار جدا، بس أغلبهم من اتحادات يابانية مختلفة. في مصارعين أمريكان معروفين نفس كيفن ناش وستينج وترابل اتش وراكيشي وغيرهم، بس مو بوايدين مع الأسف، وهم قليلين جدا. للعلم هم غيروا أساميهم بسبب حقوق الملكية الفكرية، لكنك بتقدر تلعب فيهم بنفس الأشكال والحركات. ومع هذا في حل حق مشكلة الأسامي عموما. في طور التعديل تقدر تغير أساميهم وتحط الأسامي الأصلية وانتهى الموضوع. الحين خلينا نتكلم عن الجيم بلاي وطريقة اللعب. مربع للضربة الخفيفة، اكس للضربة المتوسطة، دائرة للضربة القوية، مثلث عشان تركض أو تشيل السلاح بالضغط على تحت زائد مثلث، ال1 عشان تخلي شخصيتك ترتاح في حالة إذا تعبت، نفس فكرة أجزاء سماك داون فيرسز راو. الأنالوج عشان السخرية من الخصم. بالنسبة لنظام الجرابل أو الاشتباك، تقريبا كل لعبة مصارعة في نظام اشتباك بين المصارعين من أجل تنفيذ الحركات الخاصة. مرات تنفيذ الحركات يكون بالضغط المتكرر على الأزرار، أو أن اللاعب لازم يشتبك قبل اللاعب الثاني عشان يسوي الحركة الخاصة بمزاجه. هاللعبة ما تستخدم لا هذا ولا ذاك النظام، وإنما تستخدم نظام اشتباك جدا مختلف عن باقي الألعاب، وهو نظام توقيت. وبوضح طريقته. عشان تشتبك مع اللاعب الثاني لازم تلصق فيه، وما في زر خاص للاشتباك. في اللحظة اللي المصارعين يلمسون أكتاف بعضهم، بمعنى في هاللحظة تحديدا سوي الحركة الخاصة بسرعة قبل خصمك. هذا يعني أن النظام يعتمد على سرعة البديهة. عندك 3 أنواع من الحركات: الضعيفة اللي تسويها بمربع، المتوسطة اللي تسويها بإكس، والخارقة اللي تسويها بدائرة أو إكس مع مربع. للعلم كل نوع من هالحركات في منهم 4 تطبيقات تسويهم بجهة في الديباد. مثلث عشان تدز الخصم صوب الحبال، أو تفره برا الحلبة إذا كان قريب من الحبال، أو تحشره في الزاوية إذا كنت قريب منها. R1 عشان تمسكه من راسه وتوديه أماكن معينة في الحلبة. زد على ذلك أنك تقدر تسحب الخصم إذا كان طايح على الأرض بهدف أنك تمنع الروب بريك أو ملامسة الخصم للحبال. خل أقول نصايح جدا مهمة بخصوص نظام الاشتباك. في بداية كل مباراة ابدأ أول شيء بالحركات الضعيفة، وبعدها سوي حركات متوسطة، وبعدين يوم تشوف نفسك ضربت الخصم وايد سوي الحركات القوية. إذا بدأت بالحركات القوية من بداية المباراة الخصم بيعكسها. شو المغزى من هالنظام؟ المطورين يبون يعطوك المجال انك تستخدم اغلب الحركات بالمباراة تدريجيا من الضعيفة الى القوية، وتستغل قدرات مصارعك بالشكل الصحيح. وهذه فكرة منطقية وواقعية. شو الفائدة من الحركات الضعيفة والمتوسطة اذا انت تقدر تسوي حركات القوية من بداية المباراة؟ وحتى في الواقع ما تشوف المصارعين يبدون بالحركات القوية او القاضية الا في حالات نادرة، نفس هزيمة الذليلة اللي تلقاها بروك ليزنر من قبل جولدبرغ في أقل من دقيقتين. المهم بالنسبة للحركة الخارقة أو الفينشر، أنت تقدر تسوي الفينشر هني بأي وقت، وما في بار خاص حق الفينشر أو ما شابه. الفينشر بالواقع يكون بواحد من الحركات القوية وعلى حسب المصارع، بس يبي تسوي الفينشر من أول مرة ما يعني أنك إذا ثبت خصمك بتفوز عليه على طول من أول حركة. فكرة اللعبة أنك تلحق الضرر حق الخصم قد ما تقدر، والمطورين موفرين لك الخيارات، وانت عندك الحرية في الاستراتيجية اللي تبي تسويها. هذا بخصوص الجيم بلاي وطريقة اللعب، وبصراحة هو جدا مسلي وفريد. واللحلة انه مو بطيء، وفي نفس الوقت مو بسريع وايد، ومو بصعب تعلمها حتى، واي شخص يقدر يتعلم الاساسيات بسهولة عكس الالعاب الحديثة. الحين خلينا نتكلم عن اطوار موجودة. في الاطوار المعروفة نفس اطوار المباراة الفردية او مباريات الفرق. حلو في الموضوع في نظام فرق 4 ضد 4، وزد على ذلك اللعبة تدعم 8 لاعبين، وتقدر تلعب مباريات الفرق بقوانين مثل التبديل مع مصارعين ثانيين أو بالمواجهة العشوائية اللي تسمى بالإعصار، وتقدر تعدل في قوانين بحيث أنك تحط الأسلحة. والمثير للاهتمام أن اللعبة فيها دم. في عندك بعد مباراة القفص الحديدي المعروفة، واللي لازم مصارع يطلع من القفص عشان يفوز بالمباراة، وفي ما يسمى بالباتل رويال اللي 8 مصارعين يضربون بعضهم، وتقدر تعدل في القوانين بحيث تخلي خروج من الحلبة تعلن خسارة في المباراة، أو بمعنى الصح الرويال رامبل بس بمسمى مختلف. والحين خلينا نتكلم عن الأطوار الجديدة اللي ما شفناهم في الألعاب المصارعة المعروفة في إطار مباراة الحلبة الأسلاك الشائكة. وهالنوع من المباريات
نشوفه في بعض الاتحادات اليابانية الدموية أو ECW. هي مجرد مباراة عادية، بس تقدر تستخدم الأسلاك الشائكة في إيذاء خصمك بأنك تدز صوبهم، وإذا حد فيكم لامس الأسلاك بتنفجر عليه. يمكن يكون غير منطقي وجود الانفجار، بس حطوا هالمؤثرات من باب تقليل العنف، وبرأيي الشخصي أشوفه تأثير حلو ومميز. تقدر تحط بعد في القوانين الوقت المحدد في المباراة يصير فيه الانفجار في الحلبة، والمصارعين يتضررون بشكل كبير ولازم يكفرون بسرعة من على أرض الحلبة. هذه من الأطوار الفريدة واللي ما شفناها في ألعاب المصارعة الثانية. في بعد طور شبيه واللي هي الحلبة اللي خارج الأسلاك الشائكة، مع وجود 4 زوايا فيها الليتات تشيلها وتستخدمها كأسلحة ضد الخصم. تقدر تبدل هالزوايا ال4 بأسلاك شائكة في إعدادات القوانين قبل المباراة. هذا بعد طور ممتاز، وتقدر تفر خصمك برا الحلبة وتشوف انفجار. الطور التالي ما حد راح يتوقعه، وبتشوفونه بدون ما أتكلم. عرفتوه؟ طور UFC أو الألتيميت فايتنج. اللعبة فيها شخصيات من الألتيميت فايتنج، وتلعب فيه بمحرك فاير برو رسلينج، وبصراحة هذه إضافة جبارة حق اللي يحبون UFC والمصارعة في نفس الوقت. وزد على ذلك في طور ثالث واللي هو طور خاص حق الملاكمين والكيك بوكسرز. هذا كان قصدي لما قلت ان اللعبة 3 في 1. مو بس هذا، تقدر تلعب المصارعين في حلبة UFC وبقوانين UFC، وتقدر بعد تلعب بمقاتلين UFC نفسهم وقوانين المصارعة وفي حلبة مصارعة، ونفس الشيء ينطبق مع الملاكمين. بمعنى أصح كل شخصية باللعبة قابلة للعب في أي طور أو قانون باللعبة. تقدر تلعب بعد بالمصارع ضد مقاتل UFC أو ملاكم. ما أعتقد أن في لعبة مصارعة قدمت هالفكرة الجديدة قبل. الحين خلينا نتكلم عن أفضل طور باللعبة، وهو طور التعديل. إذا تعتقد أن سلسلة سماك داون أو 2K هو الأعمق في السلسلة، ففكر مرة ثانية. فاير برو رسلينج ريتيرنز تمتلك أفضل طور تعديل على الإطلاق. للعلم أن تقدر تصنع مصارعين وحلبات وحكام وحزمة، وعندك 500 خانة فاضية لصنع مصارعين، وتقريبا تقدر تصنع أي حد وكل حد. براويكم تصاميم مبدعين على النت، وهذه التصاميم من قبل الهواء ومو بشغل تهكير. وبالنسبة لقائمة الحركات، اللعبة فيها ما يقارب 1600 حركة خاصة، وعندك خيارات جدا وايدة. شخصيا أنا صنعت أخوة الدمار أندرتيكر وكين، وخذوا مني وقت وايد طويل صراحة. صح إن صنع المصارع ياخذ وقت طويل، بس في حل حق هالمشكلة، وإنك تنزل مصارعين من قبل الهواء على الانترنت. بس راح تحتاج إلى أكشن ريبلاي وفلاش ميموري وميموري كارد، والطريقة يبالها شرح طويل، لكن ما راح تحتاجونه حق كل هذا، وبقولكم ليش بعدين. بس بشكل عام طور تعديل لحد الآن أضخم من أي لعبة مصارعة ثانية. لو تكلمنا عن عيوب اللعبة، فهو طور الفردي اللي لازم تقدم فيه مباريات جبارة نفس البي بير فيو في ألعاب WWE، وللأسف هالطور ما تقدر تلعب فيه بالمصارعين المصنوعين. والعيب الثاني هو روستر مصارعين اللي ما في وايدين من المصارعين الأمريكان المعروفين، رغم أن الروستر ضخم. صح أنك تقدر تصنعهم، بس بياخذ وقت طويل. الجرافيكس والأصوات جيدين في اللعبة، والساوند تراك ممتاز أثناء المباريات. موسيقى المين منيو ترفع الضغط شوية، لهذا السبب أنا مسوي ميوت. إذا تبي تروح تسمع الحين من باب الفضول، فأقول لك تحمل نتيجة عملك من الحين. عموما، هل هاللعبة هي أفضل لعبة مصارعة على الإطلاق؟ أقدر أقول هنا أكثر لعبة مصارعة فريدة من نوعها. إذا أنت تبي اللعبة يكون فيها روستر مصارعين أفضل، عندك فاير برو رسلينج دي على دريم كاست. للعلم هاللعبة نزلت فقط في اليابان، ولكن في نسخة مترجمة من قبل الفانز. ميزة نسخة دريم كاست أن فيها روستر مصارعين أفضل بوايد من جزء ريتيرنز على بلاي ستيشن 2، رغم أنه أقل. في مجموعة من مصارعين WWE، وهذول هم اللي تشوفونهم، وبصراحة هم حطوا أفضل خيارات الموجودة. مو بس هذا، حطوا بعد مصارعين من WCW في مجموعة مستقلة، وهم بعد اختاروا أفضل مصارعين. نقدر نقول أن سلسلة فاير برو رسلينج هي أول سلسلة ضمت مصارعين WWE مع مصارعين WCW في لعبة واحدة. صح أنهم مغيرين في أسمائهم عشان حقوق الملكية الفكرية، بس تقدر تغيرهم في كل الأحوال بطور التعديل. بيكون شيء جبار أنك تلعب مباراة الأحلام
مثلا تقدر تخلي اندرتيكر يواجه النمر المقنع، وهذه عمرها ما صارت في الواقع، مواجهة بين أكبر أساطير المصارعة. وللعلم النمر المقنع شخصية حقيقية. وتقدر بعد تسوي مباراة مواجهة بين مجموعة WO مع دي اكس جنريشن. هذا الشيء بعد ما صار بالواقع باستثناء مباراة ستينج مع تريبل اتش في ريسلمانيا، واللي كانت مواجهة سطحية بس تقدر تخليها فعالية باللعبة. عموما اللي يبي روستر مصارعين أفضل خلي ياخذ جزء دي على الدريم كاست. بس مع ذلك اللعبة فيها أشياء ناقصة عن نسخة البلاي ستيشن 2 ككونها بريكول أو جزء مسبق. أول شيء هالجزء ما فيه مباراة الأسلاك الشائكة، أو بمعنى صح موجودة بس بمنظر مختلف، وهي عبارة عن قفص صعود لكنك ما تقدر تتسلقه، وهو بقوانين الأسلاك الشائكة. يعني نقدر نقول إن طور تسلق الشباك هو الوحيد الناقص. الشيء الثاني إن طور تعديل أو صنع مصارعين مو بعميق نفس نسخة البلاي ستيشن 2، وهو بسيط جدا، بس قدرت أصنع بروك ليزنر. زد على ذلك أن الطور الفردي في اللعبة أفضل، وهو عبارة عن مواجهات متتالية نفس الأركيد مود، وتقدر تختار البطولات اللي تبيها. نسخة دي أقدر أقول إنها أفضل في روستر مصارعين والطور الفردي، أما باقي الأشياء نسخة ريتيرنز أفضل. الحين بنتكلم عن فايبر ريسلينج وورد على الجهاز الحاسب الشخصي أو الستيم، وهاللعبة نزلت مؤخرا. للعلم البي سي شبكة على التلفزيون، ونلعب اللعبة بكنترول الاكس بوكس 1 للتوضيح. هالنسخة للعلم هي نسخة الايرلي اكسس أو النسخة الأولية التجريبية. النسخة النهائية بتنزل في وقت لاحق على بلاي ستيشن 4 والستيم. المهم خلينا نشوف كيف مستوى اللعبة. من الآخر هذه بالنسبة لي أحلى لعبة مصارعة لعبتها. بصراحة اللعبة تحسنت بشكل كبير مقارنة بالأجزاء السابقة. الجرافيكس صار أفضل، واللعب صار حماسي وأكثر سلاسة، وحتى الساوند تراك جدا ممتاز. التحسينات اللي حطوها باللعبة إنك تقدر تشوف قائمة الحركات الخاصة بالمصارعين أثناء المباراة، وتعرف أي واحدة منهم الحركة القاضية. ثاني شيء الدم يتم على الأرض يوم ينزف المصارعين، وهذا تحسين رائع. وغير هذا حطوا زر مستقل حق التثبيت اللي هو الRT أو الR1 على حسب التحكم اللي تستخدمه. مع ذلك ككونها نسخة أولية تجريبية فاللعبة فيها أشياء ناقصة. ما فيها أولا طور اللعب الفردي، وثانيا ما تقدر تصنع حلبات بتفصيل أكبر، ونفس الكلام ينطبق على الحكام والأحزمة. بس هذا طبعا بنسخة تجريبية، وغالبا في نسخة نهائية كل هالأشياء راح تتوفر، ويمكن نشوف هالشيء بالتحديثات القادمة، فما أقدر أقول إنه عيب. بس عموما الأشياء الرئيسية المهمة من الأجزاء الماضية كلها موجودة بالنسخة التجريبية. بالنسبة لطور التعديل أو صنع مصارعين فهو صار أعمق من جزء ريتيرنز على بلاي ستيشن 2، وفي حركات أكثر، ونفس ما قلت تقدر تصنع أي حد وكل حد تقريبا. ناهيك إنك تقدر تحط موسيقى لدخلات المصارعين المصنوعين، وحتى تقدر تحط موسيقى أثناء المباراة براويك وأمثله.
واللحن من هذا كله في حل لمشكلة الوقت الطويل اللي تاخذه في صنع مصارع المعروف. بدل ما تصنع مصارع تقدر تنزل مصارعين من قبل الهواء بسهولة تامة. يوم تكون بقائمة المنيو الخاصة بستيم ادخل على ورك شوب الخاص باللعبة، وهناك في خدمة تنزيل مصارعين من قبل الهواء، ونزل المصارع اللي تبيه. وتقدر تسوي بحث بالسيرش. خل اسوي مثلا بحث عن مصارع اندرتيكر وتلاقي اكثر من تصميم واحد، وتختار الافضل تقييما على راحتك. طبعا عشان تنزلهم لازم تسوي سبسكرايب للشخص اللي صنع المصارع، وبينزل اوتوماتيكيا لما تشغل اللعبة. بس حط في بالك انك يوم تنزل مصارع هو بيكون موجود في قائمات المصارعين المتقاعدين، وانت لازم تنقل المجموعات الرسمية او مجموعات انت صممتها. على فكرة بتحصل بعد في ورك شوب ملاكمين ومقاتلين UFC بعد، وحتى شخصيات من الالعاب الثانية. خل ندور مثلا اكوما من ستريت فايتر. موجود وبتصميم ممتاز بعد. خلينا نشوف هوجو ككونه يستخدم حركات مصارعة شوي. موجود هو الآخر. نزل شخصيات من ألعاب ثانية وخلهم يتواجهون في حفل مصارعة مثل ما تشوفون. عن نفسي أنا صممت مجموعات ورتبت المصارعين ونزلت ما يقارب فوق 180 مصارع، وأحاول قد ما أقدر إني أنزل كل اللي أعرفهم بجعبتي. بمعنى صح أن تقدر تسوي روستر حلم، لأن الروستر الرئيسي الموجود بنسخة الإيرلي أكسس هم تقريبا فوق 30 مصارع. حاليا في الورك شوب في تقريبا فوق 16,000 مصارع، والعدد فيه تزايد، وبتشوف تصاميم إبداعية وايد. اللي يريد يكتفي بأفضل جزء بسلسلة فايبر رسلينج فأنصحه بالجزء هذا، والسعر جدا رخيص وهو حوالي 62 درهم. اللي مو مهتم بالبي سي أو الستيم فاللعبة راح تنزل على بلاي ستيشن 4 في وقت لاحق، وفي تصريح من قبل المصمم إنه وده ينقلها للجهاز السويتش، بس ما في أي تحديث بخصوص هالكلام حاليا. بخصوص جزئي بلاي ستيشن 2 والدريم كاست يستاهلون تاخذهم ككولكشن. بالصراحة هذه أفضل لعبة مصارعة لعبتها. يمكن البعض يعترض ككونها لعبة 2D مو بواقعي نفس لعبة 2K الأخيرة. أنا أقول العبرة مش في الجرافيكس أو الواقعية، وإنما في الجيم بلاي والمتعة اللي تعطيك اللعبة. وأنصحكم إنكم تلعبونها على السرعة 150. هاللعبة قدمت جيم بلاي بسيط وجدا مسلي، ناهيك عن أطوال فريدة من نوعها، واللي تخلي اللعبة أكثر لعبة مصارعة فريدة من نوعها، أو بمعنى صح أكثر لعبة فنون قتالية فريدة من نوعها، ككونها 3 في 1. أنا عشان أكون صريح ما عرفت السلسلة إلا مؤخرا، وعجبتني بشكل كبير جدا، وهذا كل شيء بخصوص فايبر رسلينج. هذه فايبر رسلينج، وهذه نسخة اللي أنصحكم فيها. يعطيكم ألف عافية متابعة، نشوفكم إن شاء الله على خير.